هيا روح بسم الله. خاوتي سمحوا لنا على الانقطاع برك parce que la connexion عيانه. هيا عم احمد بسم الله. هيا رجع لك المال، رجعهم لنا. هيا رجعهم دنياهم لهنا، دنياهم لهنا. الله يبارك. بسم الله بسم الله بسم الله. الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. عقبه الله يحفظك خويا. كاين ناس كانوا يقولوا عندنا كباش داس ورباع، احكم لي من طرف، احكم لي اللي عجبك، احكموا نفروا لهم فمه برك. معليش ندو الاجر مع الناس هذوما اللي ما يعرفوش نوروا لهم، ماشي مشكل. شد معنا صاي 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 صاي. احكم لي عقبه الله يعيشك. فروا لهم الفم. هاوليك خاوتي واش عليه باش نفهموكم برك. شد مليح شد مليح. هاملك زوج سنة خاوتي، واحد زوج. زيد احكم لي واحد اخر، احكم لي عجبك، اللي عجبك. اللي عجبك حكمها عم احمد من طرف. بسم الله. هذا راه يطلع في الرباع خاوتي. احكم لي خشين هذاك، هذاك خشين. هاي عاودت ولات. بسم الله. شوفوا خاوتي هذا خروف هاوليك. مازال ماشي كاسر كاع. شوف الودن الله يبارك، شوف اللحم. فروا عم احمد الله يعيشك. بسم الله. هاوليك اثنين خوتي، ها زوج سنات هاوليك. السومه اخويا العزيز عندنا كاع les prix، عندنا ب 85 وطلع 8,500,000 وطلع. الناس اللي تحوس على ال prix، ال prix من 8,500,000 وطلع. والصغار راكم شفتوا بعينيكم. لحقونا des commentaires البارح، الناس واحد يقول لك كباش شارفين، واحد يقول لك سداس، واحد قارح. انا ورينا لكم السلعة، هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. السلعة راكم شفتوها، وهاليك داخل سلعه خشينه، ومازال عندنا الخشين تاع الخشين ان شاء الله نهار الجمعة باذن الله مور الجمعة. مرحبا بالجميع ان شاء الله. والبلاصه toujours انا فهمناكم خاوتي. نكملوا la discussion برك، رانا جايين فيه هراوه exactement l'autoroute اللي دي قهوة شرقي رغايه. مرحبا بالجميع ان شاء الله. شكرا بارك الله فيكم. خليها تدور شوية هنا وندور. العزيز السعر انا قلنا من 85 وطلع، ça dépend واش حبيت تخير. هاي السلعة الله يبارك. هاي لك القرن اللحم كاع واش حبيت فيها. la couleur خاوتي رانا دخلنا لهاد السلعة الخشينه هنايا. الناس اللي كانت تقول هذه سلعه شارفه وسلعه سداس، هاوليك par exemple. بسم الله. هاوليك خاوتي فمو، هاوليك رباع، راكو تشوفوا سنانو. هاوليك دوك نفرر هذا. بسم الله بسم الله. هاوليك اثنين خوتي، ها. هذا الفيديو بالعاني راني درتو خوتي، الناس اللي كانت تهدر سلعه خشينه سلعه خشينه وشارفه، ماشي مشكل، نعلموهم لوجه الله، ما كاش مشكل. السومه العزيز قلنا لكم من 85 وطلع 8 ملايين و500 وطلع. ويريح عندنا ان شاء الله m'assurer tout risque، ياكل يشرب حتى la veille تاع العيد ان شاء الله. ومرحبا بالجميع ان شاء الله.